واو. يا ديني اهلين وسهلين ومرحبتين بالمشاهدين والمشاهدات. اليوم بدنا نعمل بقلاوة بجوز على الطريقة التركية، سهلة كتير وسريعة. خلونا ننتقل على المقادير. مقاديرنا: علبة رقايق بقلاوة، كوبين سمنة سايحة، بلزمنا شوية زيت نباتي، وجوز على حسب الرغبة. كيف يعني على حسب الرغبة؟ يعني على حسب الجيبة. فينا نمشيها بربع كيلو وفينا نمشيها بكيلو. أنا هون عندي نص كيلو. خلونا ننتقل على طريقة التحضير. أول شي يا أكابر لازم نكون محضرين منشفة بيضة، وهي عنا علبة الرقائق بدنا نفتحها بهذا الشكل. والمنشفة كتير ضرورية مشان ما تنشف معنا العجينة. أثناء الشغل ناخد مقدار شوي من الرقائق ونغطي الباقي بهذا الشكل. هاي الصينية رح نشتغل فيها. أول شي إخواني ناخد البخاخة، لازم نكون معايرينها رزاز بهذا الشكل. ونبدأ نصف الرقائق بهذا الشكل. هدول الزوايد فيكن تقصوهم وفيكن تتنون، بس إذا بدكن تتنون ما رح نتركهم من طرف واحد، رح نتني مرة من هون ومرة من هون، وبنعمل لها بخة بهذا الشكل. شايفين كيف؟ بهذا الشكل. اخواتي انا باخذ كل تنتين مع بعض، لانه هي بيطلع فيها تقريبا 40 وحده، بين 40 44 هالقدر. انا من ناحيتي لو بخيروني اعمل بقلاوه ولا اعمل فطور، لا بعمل بقلاوه اسهل. شايفين طريقه كتير سهله. هلا يا اكابر بعد ما مديت نص الرقايق لازم امد الجوز. اخواتي لما تشتروا الجوز ما تطحنوه مباشرة، لازم تنقوه لانه كتير بيطلع فيه قشر. والبقلاوة قد ما كانت ناجحة وقت حدا عم ياكل منها بيطلع له قشر، رح يروح تعبنا كله على الفاضي. بنمده بهذا الشكل، بنحاول يكون التوزيع متساوي بهذا الشكل. نضغط عليه شوي. هلا يا كابر بعد ما مدينا الجوز في عنا خيارين. اذا كان عندكم قطر قديم فيكم تستعملوه، اذا ما عندكم بصير بلا. اذا كان في عندكم بنمد عليها شوية قطر بهذا الشكل. مشان الجوز يمسك على بعضه. وهلا بدنا نرجع نمد رقائق الباقية عنا. مثل ما حكينا التانية اللي على جنب بتصير مرة من هالطرف ومرة من هالطرف. هلا اخواني رح اخلص مد الرقائق وارجع لكم. هلا يا كابر انا وصلت الاخير، بس لازم اورجيكم هدول اخر ثنتين من الرقائق انا قصيتهم
مشان يكونوا على قد الصينية. شايفين كيف؟ هلا يا اخواتي لازم نضغطها منيح بهذا الشكل، بعدين نقطع. طبعا تقطيع المقاس اللي بدكم اياه، بدكم قطعة صغيرة بدكم كبيرة، هي على حسب الرغبة. ضروري تحطوا هالاصبعتين هون مشان ما ينتزع معكم المنظر. طبعا لانه نحن عم نستعمل سكين عادي، ما عم نستعمل سكين حلواني. نفس الشيء لما نقطع بالعرض. وهي خلصنا تقطيع. هلا بدنا نصب السمنة. السمنة يا اخواتي كوبين سمنة، لا تزودوا اكثر من كوبين مشان ما حدا يقول لي شيف البقلاوة ما حدا اكلها. تكون السمنة اذا كانت كثيرة، ما يجعيروها عيار بالكوب. هلا يا اكابر بندخلها على الفرن على درجة حرارة 170 180 من فوق ومن تحت. والفوق بدنا نراقبه، بس شفنا من فوق اخذ لون بنطفي من فوق بنتركها من تحت حوالي 25 دقيقة. هاي الصينية على الفرن. وهلا بنحضر القطر. هاي طنجرة فيها 3 كوب مي، بنزل عليها 4 كاسات وربع سكر، مسمح لكم للأربعة ونص. وهاي معلقة الشاي التركية، نص معلقة محل ليمون. هلا بنتركه ليغلي، بس غلى بنخفف النار بنعير عليه 10 دقايق على نار شمعة، يعني تقريبا بجهز القطر بعد 5 دقايق تجهز البقلاوة. وهلا حان وقت اللحظة الحاسمة. واو يا ديني وهلا يا أكابر بنصب عليها القطر مباشر، هي سخنة. هلا اخواني نتركها لتبرد، بعد ما تبرد بنقدمها. بشوفكم بوقت التقديم. هلا يا اكابر بدنا نقطع وندوق. شايفين اخواتي؟ من تحت نفس فوق. ده دورة نصور.
ماذا قال لكم الجملة المعتادة جربوها ما بتندموا على طريقة أبو العبد؟ جربوها، وإذا ما عجبتكم حطوا لي 100 ديسلايك. وأنا أعي ما أقول. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس. السلام عليكم.